ويلكم تو درة ديفلوبمنتس. الشركة بقالها 80 سنة. يلا بينا. درة جروب بقى لها اكتر من 80 سنه في الماركت. هو فاميلي بيزنس من باشمهندس حسن درة من الاب، ودلوقتي درة ديفلوبمنت ماسكها باشمهندس عمر درة. CRC درة للمقاولات ماسكها باشمهندس محمد درة. اول مشاريع الشيخ زايد عندنا كان اول جيتد كومباوند هو زايد 2000، يليه حدايا المهندسين ده من سنه 98. وعندنا برضو مشاريع ريزيدنشال زي ذا ادرس وجرينز. عندنا برضو مشاريع تانية غير ريزيدنشال في مدرسه AIS هنا في الشيخ زايد. عندنا في الكوميرشال طبعا كابيتال بزنس بارك ده ايكونيك هنا في الشيخ زايد، وغيرهم زي ذا كورت يارد واتريوم بلازا. واخر مشروع عندنا دلوقتي اللي احنا طارحينه في الشيخ زايد هو فيليج ويست في التجمع الخامس. عندنا ذا ادرس ايست، ومن المشاريع القديمه برضو عندنا كان الشروق 2000. المشاريع الاوند اند اوبريتد باي درة ديفلوبمنتس. غير كده درة برضو موجود غير في مصر في الامارات وفي قطر، وعملنا بعض التوسعات في الحرم في السعوديه. استلام فوري متشطب بالتقسيط بسعر مغري في أجمد كومباوندز التجمع الخامس. أدرس إيست باي درة ديفلوبمنتس. يلا بينا. عندنا 2 دايركت اكسس بوينتس، واحد من طريق السويس وفي واحد تاني من الدائري الاوسطي. المساحه الكليه 60 فدان للمشروع، مقسومه مرحله اولى ومرحلات تانية، واللي بيفصل ما بينهم الفيلات ما بين توين هاوسز وستاند الونز. وعندنا هنا على الواجهه كلها الخط التجاري بتاعنا بالكلاب هاوس والمسجد. هو احنا السعر بتاعنا دايما بيبقى شامل باكج يعني. ده هو باكج بيبقى متشطب دايما، بنستلم فولي فينيشد، وبيبقى الكلاب هاوس ممبرشيب انكلودد برضه. نسبه التحميل هنا في الكومباوند بنتكلم في متوسط 10%، 10 ماكسيمم 11%. خلصنا أدرس إيست ويلا بينا على أحدث مشاريع الشركة فيليج ويست. احنا دلوقتي قدام فيليج ويست. خلينا نشرح المشروع بتاعنا، اخر مشروع لدرة ديفلوبمنتس جوه قلب الشيخ زايد. المساحه الكليه للمشروع هي 125 فدان، قسمينها ما بين ابارتمنتس وفيلات وكوميرشال ستريب. بالنسبه للوكيشن بتاعنا، اول حاجه احنا لو جايين من قلب الشيخ زايد هنعدي على مدخل زايد 1 اللي هو عند هايبر 1. ندخل اول يمين اللي هو في طريق الريفيرا، ده الطريق الموازي للمحور المركزي مباشره. هندخل هنلاقي نفسنا قدام الجزء بتاع الابارتمنتس على طول. 60 فدان جيتد بالكلاب هاوس والمسجد بتاعهم. احنا عندنا دلوقتي 5 مراحل بيعيه و5 مراحل للتسليم في فيليج ويست، ابتداء من 24 السنه اللي احنا فيها دلوقتي و25. الجزء ده كله مبني بالكامل، اللي هو استلامات المرحله الاولى والمرحله الثانيه اللي هو 24 و25 ده مبني بالكامل. بنسلمه طبعا كل ابارتمنتس بتكون متشطبه بالتكييفات انكلودنج الباركينج اندر جراوند واشتراك الكلاب هاوس. عندنا جزء ثاني هيكون اوف بلان، تسليماته من 26 ممتده لحد 28. المساحات عندنا في الابارتمنتس بتبدا من ال1 بيدروم 65 متر وتوصل معانا لحد 243 متر في البنت هاوسز والدوبلكسز. طبعا في اكتر من 26 نموذج مختلف ما بين 1 بيد 2 بيد ولحد ال4 بيدرومز. دلوقتي احنا قدام الجزء بتاع الفيلات. احنا عندنا 3 نماذج في الفيلات ما بين تاون هاوس، توين هاوس و1 ستوري. واللي في النص هنلاقي الخدمات بتاعتنا هنا برضو اللي هو هيكون الكلاب هاوس، ده برضو خاص بالاونرز بس. عندنا بالنسبه للمساحات التاون هاوس 220 متر من المباني مقسومه على دورين، والتوين هاوس هو 270 متر مقسوم برضو على دورين وبيكون فيه دبل هايت، وال1 ستوري توين بيكون فلات هاوس مساحته 230 متر. بالنسبه للاسعار والبيمنت بلانز، احنا عندنا في الجزء بتاع الابارتمنتس في 5 مواعيد تسليم ب5 بيمنت بلانز مختلفه. سعر المتر ثابت يكون افريج 75,000 المتر، زي ما اتفقنا هو متشطب بالتكييفات شامل حصه في الجراج تحت الارض واشتراك الكلاب هاوس. والحاجه الوحيده اللي بتكون خارج السعر اللي هي وديعه الصيانه. وبالنسبه للبيمنت بلانز احنا عندنا اقرب استلام اللي هو 2024 ده تقريبا استلام فوري، يكون 50% داون بيمنت وسنتين اقساط متساويه. المرحله الثانيه اللي هي استلام
من مارس لسبتمبر 25 دي تكون 30% داون بيمنت وعلى 3 سنين اقساط متساويه. بعد كده الجزء الاوف بلان عندنا استلامات 26 27 و28 تبدا معانا من بيمنت بلان تبدا من 20% داون بيمنت و4 سنين اقساط متساويه، اللي هي 27 دي بتكون 10% الداون بيمنت و5 سنين ايكوال انستولمنتس، واخر ديليفري ديت عندنا في 28 بيكون مفروض على 6 سنين اقساط متساويه و10% الداون بيمنت. بالنسبه للفيلات هي كلها نفس الديليفري ديت عندنا، يبدا من 9 25 لحد مارس 26 نلاقي الديليفري ديتس. البيمنت بلان بتكون 30% داون بيمنت و4 سنين اقساط متساويه. الشركه بقالها اكتر من 80 سنه مش هنعد المشاريع طبعا. لو محتاجين اي استفسار اي مساعده مشروع ادرس ايست التجمع اللي احنا شفناه او فيليج ويست زايد، سندا مسج دلوقتي واحنا معاكم. انا ادهم احمد الكفراوي. ثانك يو.